لمن يريد أن لا يجد مكروها في نفسه وأهله وماله بإذن الله. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. ورد في الحديث أن من قال حين يصبح: إن ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أعوذ بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، من شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. فجاء في الحديث: لم ير في يومه في نفسه ولا أهله ولا ماله شيئا ما يكرهه فواظبوا عليها. وأما قوله: الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، معناه يمسكها بقدرته، ليس معناه المماسة، فالله تعالى لا يمس ولا يمس ولا يحس ولا يجس، الله ليس له أعضاء وليس له جوارح. وقوله: من شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها، الناصية هي مقدم الرأس، والمقصود هنا أن الله متصرف بكل دابة، معناه الله تعالى يتصرف في عباده كما يشاء. فواظبوا على هذا الذكر العظيم، يكن لكم الأجر بإذن الله تعالى.